هذا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ رمضانكم مبروك ان شاء الله، بالصحة والسلامه، طول العمر واش ما تمنيتو. مشيت للفران جبت الخبز سخون. ايوا الناس كلها خارجه تتقدى. الفران بعيد شوية عليا. سخون الحال. ندير لكم جولة. معايا. الله يتقبل لكم ويتقبل لينا ويتقبل جميع المسلمين يا سيدي ربي. الصيام ال marché قريب حدايا، ال marché ديال الخضرة وديال الحوت وديال كلشي قريب حدايا، ما بعيدش. المخبزه الفوقانيه هي اللي تيكون فيها الخبز زوين، يخرجوا الخبز اللي بغيتي، ديال الشعير، ديال اللي بغيتي تلقايه، وزوين الخبز. كاين حدايا فران ولكن ما كيعجبنيش الخبز ديالهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات تاع الشانطي. واحد خصو يركز على الشانطي. كاين بزاف الاخوات والاخوان تيكونوا شادين التليفون، تيكونوا يركزوا على التليفون ولكن يقطعوا الشانطي يا رب السلامة. الشانطي تيخوف، تكون زحام طرقان. احنا ربي يسترنا ويستركم. كل خير موجود البنات، ولكن كاين الغلا هنا. الصراحة كل الخير موجود، اما كاين الغلا. يستغلوا الفرصة رمضان يغليو الدنيا كاملة. هذا التفاح هذا 50 درهم. داك نافيل 600 ريال، زعما دايرين داكشي، هما دايرين الغلا ديال اوروبا. الله يعمر ربي يلطف بينا وصافي. والله حابسين الطريق كامل، ما كاينش منين يدوز الواحد. يا ربي. هاد البلاصة هادي ديال الحوت. الله ربي يقدر بخير. عصير ديال الحامض. هذه كتجي طرف وهنا الخضرة، خضرة موجودة، خضرة. طاكسيات، يا ربي السلامة. الشمس تيبان ليا انا والو، التليفون. الشانطيات بابا بابا الزحام. هذه القهوة تتحل هكاك مع الوقت ديال المغرب، الناس تفطر وتجي تشرب القهوة ديالها. هذه حدانا. ايوا دابا غندور نمشي للدار. الله يجعل البركة. عيد هزه معايا الثقل، عيد مازالكم ما كانش الحال سخون بزاف، يحط واحد القضية ديالو ويدور شوية، سخون الحال بزاف. يا ربي السلامة. هذا راه عاد دري صغير راكب مع باه في الطوموبيل، ناري على الدراري الله يهديهم والله. هذا كرين ولدي والله العظيم، هذا راكب مع باه شاد ديك الزماره ديال السيارة يزمر فيها ومخلي باه. الا كان عطاه شي جوج ضربتين، واحد ثلاثة ولا شي جوج قريصتين يشد بلاصتو. اللي سمع هكا كيزمر الناس كلها تقول اش كاين. الدراري الصغار راسهم خاوي، راسهم خاوي، عامرها بالالعاب يلعبوا بالتحرميات وصافي. هادشي اللي كاين والله الا مازال تيزمر، شدها ما سيبها. هيلا والله الا كاين شي طوموبيلات وحق الله تيمشيو تيتجاراو وتيتسابقوا، يا ربي السلامة والله، يا ربي تسترنا والله. زعما لا ما ردش البال الشانطي وكلشي، يا ربي تسترنا تيطيروا. هذا حانوت قريب حدايا، ولكن تتلقيش فيه كلشي داكشي اللي بغيتي. تمشي المكازا احسن. ايوا تنتمنى لكم يعجبكم هذا الفيديو، جولة خفيفة معايا. هادشي اللي كاين البنات، بحكم انني شحال ما حطيت حتى فيديو والله العظيم، عير المرضى البنات ما شكيت عليكم والله. واحد الفم راه دوزني من الصراط المستقيم، الله يجعلها مغفرة الذنوب والله، دوزني من الموت. يا سعيدة جداك تكادي فمك ولا تنداوي فيه البنات باش نركب ان شاء الله، وماشي ساهل. قوة البنج وقوة التنظيف وقوة هادشي كلشي العذاب. والسنان صعاب والله. دابا انا الا ضراتني شي وحده البنات، الا ضراتني شي سنة راه تندوق بها الموت. يعني كما قالت الطبيبه، قالت لك فمك مريض، خصو قتله العروق وخصو قالت لك التنظيف وباش ما يبقاش يدير لك صداع. يعني ماشي غير اي وحده نط ما تتنوضش، يعني تترحمني، تدوز عليا صراط المستقيم، تتقول لك سيري سيري عند الطبيبة بالسيف عليك، بغيتي ولا كرهتي. صافي انا وصلت البنات للدار. تنتمنىكم يعجبكم الفيديو ديالي، ان شاء الله في فيديو جاي بحول الله.